السلام عليكم بنات، ان شاء الله كامل راكم بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم ان شاء الله تعالى. لحقت العطلة ولحقوا زبايل العطلة ولحقوا les bêtises تاع وليدنا في العطلة. لازم واش نديرو؟ قلبنا نوسعوه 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 حتى يولي فيه 4 étages ولا 5 étages، باش تقدري تكومباطي وتقدري تجوزي هذيك العطلة براحة البال وطمانينه. sinon تجيبيها غير les nerfs سيداتي، جيبيها les nerfs حبيبتي، يطلع لك السكر، يطلع لك حاجة ما تبقى. هما هذه هي la nature تاع الذراري دايرة هكذا. العطلة فرصة انهم يحبوا يخرجوا الطاقة السلبية، يحبوا يصوتوا، يكتشفوا لك ال fauteuil تاعك، يصوتوا لك، يخلوا لك شي حاجة طاشة منا ولا منا. انت ما عليك حبيبتي غير وسعي بالك، كبري صدرك، خاطرك يوسع، كلش فيك يكون واسع، وانطلقي وكومباطي. تستمر الحياة. انت نوضي هما يخربوا وانت سقمي عدلي. حنا للأسف يعني ارتبطت معنا الراحة النفسية انه انا واحدة من الناس والله كي ننظف الدار ونرتبها ولا نحس بواحد الطمأنينة، نحس بواحد الراحة في الجسم تاعي، ولا واش نقول لكم، يعني مش عارفة كيف نوصفه لكم. تحس بهذا الإحساس غير اللي جرباته. المهم بديت نبدا بالصالون، دايما كاش واحد يدخل ولا هذه عطلة، تعرفوا الناس يخرجوا الناس يجوا، ربي فقط يمتعنا بالصحة. واحد كي أنا مرت غير نهار، مرت نهار حكمت بلاصة حسيت باللي صح كنا في نعمة، والله ما إلا ما حمدهاش هو يتحر يحمدها هو. دايما نعاودها هذه parce que صح c'est vrai، كي تحسيها تفهميها. حكمت اليد اليمنى اللي دايما نتمنى كل أخت راهي تسمع فيا تكسب aspirateur، والله ينقص عليك تعب كبير، تعب كبير. حكمتها هي اسبيريت الدنيا ورتبت وخليت تعمدت هذه المرة انه بنتي تكون الدور قدامي باش تحس. قلت لها بلاصي لي la prise، جيبي لي ال balai، جيبي لي كذا، هذيك اللي يمسح بها la poussière. خليتها بديت نده فيها كما قالوا ماما ديما تقول لي ندهوا وليداتكم كي يكونوا صغار باه يحسوا بالتعب تاعكم، لانه la génération اللي رانا فيها والله ما يحسنوا العون، ما يحسوا ما والو. لازم انت ترسخي فيهم هذا الامر. كما كنت تلاحظوا خرجت كامل بروفيتي تمسخانه، قلت كل يوم نخرج ونقول قليل السميشه زين، مع انه ماشي وقتها تمنينا انه يكون شتي والله الله، mais معليش حنا كل حاجة نبروفيتو، que ce soit سميشه ولا سخانه، فقط ربي قدرنا نكونوا امهات قد المسؤولية ونعرفوا كيفاه نربوا وليداتنا. نروحوا نرجعوا للكوزينه الغولة اللي نسميها. درت الحوايج يدوروا ورحت هنا باش ندير الروتين. على بالكم انا كي تجيني العين تلما وليت كما سبق وعرفتكم صديقتي الجديدة اللي احتلت محل رائع في يومي وجملته لي بطريقة ما تامنوش، يعني ولات نقصت عليا ضغط كبير. حبيت فقط هنا نوري للاخوات اللي كانوا يتواصلوا معايا. انا دايما كي نجي نبدا نهاري انا نخليها كي نفيديها نخليها مفتوحة، بصح كي نجي غدا من ذاك ولا نهار اللي تجي العين مانيش نستعملها تقريبا يوم باليوم، يوم بيوم. من اللي جبتها راهي نهار بنهار نخدمها ما شاء الله عليها، la capacité تاعها رائعة، la puissance تاعها ما شاء الله. بصح حبيت نفتح قوس الاخوات اللي كانوا يتواصلوا معايا يقولوا لي حسنا شرينا ماشي كيما نتيا، ماشي نفسها اللي عندك. كاين بزاف انواع، كاين في الاخضر، كاين في ال rose، كاين في ال violet كيما انا، كل وحده وال design تاعها. كاين اللي ما فيهاش هذاك ال LED، كاين اللي فيها الشكل تاعها مختلف، يعني كل لون ويجي شكل تاعو. مهم كامل نفس الماركة وكامل من عند نفس الصفحة اللي بعثت لكم عليها. طريقه الخدمة اللي بزاف اخوات قالوا لي ما تمشيش، رجعناها كلخونا. طريقه المشية هي جاية sécurisée للذراري صغار، ماشي اللي يجي توشيها hop يشعلها، دايرينها spécialement كي يجي طفل يعبز ما يقدرش. eh ben يا حبيبتي نوري لكم الطريقة كيف هي تمشى، نعاود لكم deuxième fois. هاي اللي دوك نطفيها ونعاود نشعلها قدامكم باش تفهموا، راكم تسمعوا الصوت تاعها. تقعدي معبزه عليها deux fois، هي تمشي طريقه التشعيل تاعها، تشغيلها عفوا، دايرة هكذا، تقعدي معبزه deux fois، ها وحده شفتوها مطول باش تجي 5 minutes، ومن بعد تعاودي deuxième fois تجي 10 minutes، ومن بعد ديري 1 minute. نروح لهذه اللي بزاف كانوا يصوروا لي وتبعث لي في الانستغرام تقول لي حسناني شريتها هذه ما عرفتش نستعملها. هذه كيفاه يجوا زوج كيما هذوما، تلصقوهم وحده هنا وحده هنا. شايفين هذوما les claques، ها les claques، ومن الفوق نعاودو ندخلو هذه في هذوما les claques تاعها. شفتوهم هذوما؟ الناس بزاف راهم كونتاكتيوني، وهذه تجي juste هكايا فوقها. هكذا خياتي نكون جاوبت كل التساؤلات تاعكم، ان شاء الله فتكم. اما بخصوص الناس اللي شافوها عندي دوكا اول مرة وعجبتهم، على بالكم راح تولي يدكم اليمنى في الكوزينة. انا نحطها في الكوزينة نخدم بكل امانه، parce que نخدم بها طراشن، دوك تشوفوا شحال ترفد لي الله يبارك. نحطهم نهار بنهار، ما نغسلهمش يوميا، نهار بنهار. وزيد نغسل ملابس تاع الوليدات، ملابس داخلية عندها nouveau-né. اللي عندها الشاشيات ولا هذوك les casquettes يغسلوا. الناس اللي هم في la fac، الناس اللي عندها وليدها رايح مقاجي، ما باليش انا، تساعد بنسبة كبيره. شوفوها وانت وحدك في الكوزينه، وحدك يتعاونك، ديري فيها ماء سخون، ديري فيها ماء بارد، كيما حبيتي، وتحكمي انت. تحبي ديري 10 minutes، تحبي تزيدي لها deuxième fois 10 minutes، راهي تغسل قدامك على عينك، حكتهم لك très bien. راهي promotion وكمية vraiment محدوده، parce que كي يجيبها هذه دائما هذه يطيروا بها، parce que هذه هي الوحدة جابت الباك، هذه هي الوحدة دخلت دارها جديدة ما عندهاش تعاون روحها. 1,290,000 كانت السومه تاعها، رجعت 850,000 مع التوصيل لكل الولايات. انا راني دايرتها هنا في الكوزينة باش ن éviter حاجة مع الاحتكاك مع الماء، راني دايرت لها هذايا سنيوه تاع الحطب باش ن éviter. شوفوا la puissance تاعها، يعني ما شاء الله، كل واحدة تديها وتكسبها رايحة تدعي لي. طبعا انا حطها قدامي ونجوز شغلي دائما حتى نكمل صوالحي، mais انا حبيت تعمدت اني نوريها لكم ونوري لكم كيفاش يخرجوا طراشن مغسولين très bien، ونوري لكم هذا العصار اللي ما عرفتوش كيفاش تبلاصيو، هاني وريت لكم بالعاني باش تتفادوا. شفتوا طراشن كيف حكتهم لي؟ ما شاء الله. بلا مولف كنت ندير لهم الماء سخون في الباسينه ونحكهم بالصابون طرف، دوكا الله يبارك وحدها هي تحك لي، يعني نقصت عليا التعب تاع اليديدات. شفتوها كيفاش نقصتهم لي؟ هكذا نقاتهم. دوك نحطهم يتعصروا وتشوفوا الكمية تاع الماء اللي خرجتهم لي. هذه اجمل هديه تهديها لميمتك اللي عندها problème تاع العصير، هاي هذه هي تعصر لها ودير لها كلش. انا ندير une minute خطرات باش تحصر لي، ما نحبش نكثر عليها. déjà غسلت لي 10 دقائق ولا 15 دقيقه، ندير لها دقيقة للعصر، ودوك تشوفوا كمية قليله اللي تخرجها لي تاع الماء، فيها بركه. وننشرهم يخرجوا لي ناشفين، من المغرب نجي ندخلهم نصيبوهم مع بعض ناشفين. هذا هو البنات، والله نفرح كي نصيبكم تقولوا لي حسنا شريت كيما نتاعك بصح ما عرفتش نبلاصيها، تبعثوا لي في الخاص. اليوم جيت نجاوب هنا parce que كثروا بزاف les messages اللي كي bon، حتى من اللي درت لكم الاشهار عليهم ولحقوكم، تسمى هذا هو الوقت اللي بداو بزاف يبعثوا لي، واني حاولت كامل نجاوبهم، mais قلت كاين اللي ما تعرفش même pas الانستغرام تاعي. شوفوني نوريكم باللي كيفاش يخرجوا ناشفين، يعني vraiment vraiment ناشفين. المهم هذه برك بين قوسين. نرجع اليوم حبيت ندير حاجة حلوه، قطايف يا البنات شهاوني، درك كنت نشوفهم، يعني تشوفوا صدمة عمري اللي صرات لي، صدمة صدمة في اخر الفيديو، ما نحرق لكمش الفكره، mais حبيت ن partager معكم. المهم درت كيله تاع السكر مع كيله تاع الماء باش نخدم شربات، كيله سكر كيله ماء يا اخي، نحطها فوق النار تغلي، ونحكم هنا قطايف سوريا، حوست عليهم قطايف سوريا قطايف سوريا. انا شفت ال story، شي story reel شفتو في الانستغرام والريوك سالوا لي البنات، شفت الفيديو وقلت لازم نجرب. المهم كتب ربي ورحنا لل Family Shop، شريت القطايف وشريت واحد الموتزاريلا دايرينها promotion، موتزاريلا موتزاريلا موتزاريلا. المهم جبتها، حكمت القطايف، لازم شفت الوصفة بحذافيرها جبتها لكم، يعني من ذاك تجيبوا لنا وصفات يشهوا صح، انا نجربوهم. جربتهم الوصفه، جات ما شاء الله شكلا الله يبارك، دوك تشوفوا بعينيكم. نستعمل انا هنا la margarine ديما بنكهه الزبده، اللي ما يحبوش كيما انا نكهة السمن يستعملوها، البنه تاعها ولا اروع. هذه كمية نروح نذوبها، وهذه كمية ندهن بها ال moule تاعي. هذا ال moule ماشي obligé ديروها، انا لقيته promotion كان 60,000 العام اللي فات، وانا حبيبتكم شريتو 30 mille. شفتو كيف نديرو l'affaire وتفرحي؟ انا منفرح كي يكون حاجة في خاطري ونلقاها promotion، نحس روحي درت انجاز malgré صغيور، يعني تاع رمضان. رمضان شتي ما ناكلوش بزاف حاجة حلوة وما نكونوش فاطرين tout le temps. المهم الوصفة راهي تبان قدامكم، jamais تامنوا حاجة تشوفوها بعينيكم تدي في المنظر، surtout الوصفات تغير وانتي تقولي خلاص، ومن بعد كي تجربيها تقولي يا ريتني ما خسرت كامل هذه المقادير على جالها. الحسرة يا البنات، جاتني حسرة حسرة حسرة، مانيش عارفه الخلل وين، الخلل في الفرماج اللي شريتو ولا الخلل في واش. المهم القطايف جاو مقرمشين، طابو bien بديك الزبدة ديما عطاتها نكهة رائعه، ماهيش متقهم كيما كون درناها بالسمن. شريت هذا ال fromage mais صدق ماشي فرماج، صدق واسمو قولوا لي نتوما بلاستيك، ما يتقالش عليه بلاستيك، نعم تربي، صدق نيلون ولا غير كيما النيلون. المهم طريقه كيف يعني نديرها لكم كيما هي درتها بحذافيرها، وحده سورية دارتها وشهاتني في الاخير، كيفاش هي تجبد وهذاك يجبد، تسمى تخدعت وين؟ تخدعت في الفروماج. هاني حرقت لكم الافكار وما نقدرش نصبر وفمي ياكلني، الله غالب، نحب ما نخلي لكمش ال suspense. المهم الطريقة سهله، تحبي تعوضي فروماج. بالحشو. انا ندمت، كان عندي شوية لوز، والله كان ما داريش بزاف parce que هذا السنيوه صغيرة، كون ما داريش بزاف، mais خرجت لي في الشكل هايلة، في la décoration ولا اروع، mais فقط كيما ولاش تجبد لي البنه تاعها بنينه. نكذب عليكم نقول ماشي بنينه، بنينه شغل ماهيش الناس اللي ما يحبوش الحلاوي بزاف. نعطيكم طريقه كيف طيبوها وما تنحرق لكمش. هذا اللي شريته العام اللي فات معاكم مليح للطاجين، فخار وقاعدك، شريته 35,000 لما ما خانتنيش الذاكره. بخاتك شغل تقلبي به، شتوها تبداي تقلبي. والناس اللي ما عندهمش، راني جبت لكم هذه اللي ترفدوا بها البوراك ولا ترفدوا بها الكاطو. هذا الغلاق تاع ماشي تاعها، تحسبوه تاعها تقولوا لي من شريتيه. هذا هي الغلاق تاع درت لكم البارح la tarte citron، وهذا هي القاعدة تاع ذاك السنيوه parce que تتنحى. رفدتها وقلبت بها، جاتني عملية جدا. عاودت هنا درت شوية la margarine بنكهه الزبدة الرائعه، دهنت bien ال moule تاعي وحطيتها، عاود حطيتها. شفتوا في الشكل هنايا دوكا كي c'est bon يشدت روحها من التحت، تقدري تدوري بيديك، ما تحتاجي حتى حاجة. اكيد ما تنساش زيدي كمية من هذاك اللي لصق لي في ال pinceau، ما نخلوش يروح هباء منثورا، نحطوه من فما. صدقوني في النظرة تقولي لها نعطيك 10 على 10. انا entre-temps كان يطيب قدامكم من هيه ال sirop، يا اخي كان يطيب ال sirop، انا نحيته درته في المجمد باش بالخف يبرد لي، ما نحبش، لازم وحده سخونة وحده باردة. طيبتها يا البنات، وهاي لك ال sirop لازم يلحق لك ال niveau هكا، يقول لك كاس والسمك تاعو شتو كيفاه يكون كيما العسل، برك ما ديروش العسل. خليتها شربت 10 دقائق وهي تشرب، كملت لها كامل هذاك ال sirop، ومن بعد رحت نحكمت faux pistache، ديكوريتها بال faux pistache، ديكوريتها بهذاك ورد الشوش، ودرت لها la décoration. واش نقول لكم، جات هايلة في الشكل، مش ما عندي ما نقول، mais كنت نستنى نشوف هذاك المنظر تاع هي تجبد وهو يجبد. للاسف تخدعنا في الفروماج، مع انه شريتو 50 mille، mais ما صدقش كيما هو. دوك نخليكم في اخر الفيديو، mais نتوما الوصفة عطيتكم طريقه كيف تجربوها. هاي اللي هنايا كيفاش جا، نستنى بلهفة ونصور معاكم ونحن نستنى نوري لكم كيفاه يجبد، mais bon خطرات مهمة خليناهاش في قلبنا، واحد يجرب. جربي حبيبتي، ما تخليش في قلبك. شوفي هي البنه بنينه، ما عندي ما نقول، برك ما ولاش تجبد، غاضني الحال. نجربوا وصفات اخرى من رمضان، كي تصدق لنا كش وحده ولا جربتو كاش fromage mozzarella هايل قولوا لي نجربوا ان شاء الله، علاش لا لا. mais bon المهم المحاوله. حاولوا الحاجة اللي نشوفوها ونقدروا نجربوها نجربوها، وما نخلوهاش في قلبنا ونخلوش l'eau à la bouche. قبل ما غير يطيح المغرب، صراحة انايا غير يطيح المغرب نعاود نجبد، نحاول نجبد الحويجات تاوعي. هامليك طريشناتي نشفوا، نجبدهم، وريتهم لكم باللي نشفونا ما شاء الله، يعني في نهارك تكمليهم، تنشفيهم وتطويهم وتخبيهم. هذه هي المرأة اللي توقف على دارها، كل يوم لازم حاجة، كل يوم حاجة، حتى إن شاء الله تفريها. طويتهم ورجعتهم بلاصتهم حتى غدوة إن شاء الله. déjà ماشي هذاك النهار برك عاودت جبتهم للعشاء. أنا موريش نستعمل papier torchon، ما نكذبش عليكم، اللي جبتها la machine الله يبارك راهي ريحتني حجة وحويجة. au lieu نشرو هذاك ال papier ونرمو كيما تقولي ماما، والله غير بدراهمنا نشرو الكوارط، بدراهم نشري كوارط ونرميهم في la poubelle. ربي يقدرنا. احبكم في الله، تنسوناش بال j'aime، وسلام.